السلام عليكم خوتنا، كي راكم؟ لاباس؟ غايا راكم ملاح؟ ان شاء الله تكونوا غايا. دعموا القناة، القناة راهم سرقوها لنا الذباب، جزائري ومغربية. دعموا القناة، وصلوها ل1000 abonnés باش يقدروا يعاونونا الناس ويعرفونا. القناة هذيك سرقوها، الاولى فيها 3 K سرقوها. حسبي الله، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. ان شاء الله ربي يخلصوها في ولادهم، ان شاء الله ربي يخلصهم في ولادهم. المهم خوتي دعموا هاد القناة، خوتي خواتاتي المغربيات، الجزائريات، الجزائريين، المغاربة، دعموا هاد القناة. بارك الله فيكم خوتي وربي يحفظكم. كما راكم تشوفوا حنا مازال في الغابة، حنايا في الغابة. وصلوها ل1000 مشترك، ولا كاش يوتيوبر ولا يوتيوبرات تبارطاجي لي في المنتدى، بارطاجيو لي في المنتدى، الله يرحم والديكم. البيت اللي سكنوا فيه هنا طيب قرعة تاع الغاز، وهنايا نعسو، وهنا للاغتسال، هنا ندوشو، هنا ندوشو، وهنا ناكلو وصاي، وهنا نديرو الحوايج، وهنا ما كان. جا هاد الفراش حنا نعسو عليه، عطاونا غير المحسنين. شوف انا انسان ما يكذبش، عطاونا غير المحسنين. والقرعه تاع الغاز الكبيرة والصغيرة، والفرن حتى هو، هذا ما كان. ان شاء الله نطلب منكم تعاونوني تبارطاجيو لي القناة في المنتدى باش توصل ل1000، لخاطر راهم بيراطاو لي القناة، راهم سرقوا لي القناة الاولى نتاعي. بارطاجيو لي، الله يرحم والديكم، بارطاجيو لي في المنتدى، كاش يوتيوبر ولا يبارطاجي لي، هذا ما كان.